السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في مطبخي ومطبخكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم جبت لكم فيديو جديد اللي هي عجينه ديال السكر بجوج ديال المكونات، كتجي غزاله بزاف وعمليه، كديروها في les cakes وديروها في ال design وديروها في les sablés. كنتمنى تبعوا معايا من الاول حتى الاخر. ندوزو المقادير والطريقة ان شاء الله. نبداو ان شاء الله على بركة الله. عندي هنايا paquet ديال كالا، كنستعمل انا هذه كالا، راها كاين اللي كيتحبطوا كتكون فيها كيلو، هي راه فيها غير 900 غرام. هانتوما شفتوا. بالنسبة للجليكوز عندي هنا 900 غرام، غادي ندير 450 غرام، وإلا درتو كيلو كامل غديروا 500 غرام. درتو 200، درتو نص كيلو ديال الشوكولات غديروا 250 غرام. كل ما كديروا المقادير ديال مثلا كيلو، نص كيلو، كتنقصوا النص ديالها. درتو رابعه ديال الشوكولات كديروا نص رابعه. نبداو ان شاء الله. كنجيب ميزان كما قلت لكم، انا غادي ندير الشوكولات مع حداكم. غادي انا شعلت الميزان، غادي ندير الشوكولات. استعملوا، يمكن لكم تستعملوا هاد كالا ولا داك الاخر سميتو 5 sur 5. انا بغيت ندير هكا الميزان باش نوريكم العبار بالضبط شحال. هانتوما شفتوا راه 900 غرام صافي تقريبا. دابا غادي نضيف عليها 450 غرام ديال الجليكوز. هانتوما شفتوا غادي نبدا نضيف حتى غتولي عندي 1000 كيلو و 350 غرام. غنبقى نضيف باش ما نمشيش نفوت. انا كنخوي ولكن كنرد البال لا نمشي نفوت القياس. خاصها تكون عندي 1350 غرام. هنا باقي، لان انا ما طفيتش، نسيت ما طفيتش فاش عبرت الشكلاط، ما طفيتش باش نعبر بالضبط. ولكن دابا انا غادي نقص داك 9 اللي زايدة صافي. نتوما شفتوا دابا عندي هنا كيلو و 350 غرام. دابا انا غادي ناخذ هذا الاناء وغادي نديه، غادي نديرو فوق bain-marie. هنا انا درت كاسرونه، نتوما شفتوا حتى غلى الماء. دابا غادي نضيف فيه هنايا ونخليه حتى يذوب شوية عليه. غنبقى معكم غنبقى حتى يذوب شوية عاد نرجع لكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. هانتوما شوفوا راه بدا كيذوب. هانتوما كيذوب داك الشوكولات. غنبقى نحرك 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 مزيان حتى كيذوب. هانتوما صافي نخليه بحال هكا حتى يذوب مزيان ونعاود نرجع معاه. صافي البنات ها هو داب، شفتوا ما بقاش هكا شوكولاط morceaux. دابا صافي غادي نطفي عليه ال bouton وغادي نديه باش ان شاء الله نخدمو. صافي البنات خديت انا هاد البلاستيكه هادي، دابا غادي ندير فيها هاد الخليط. صافي البنات دابا غادي نبقى نخدم بحال هكا. هانتوما غنبقى نخدم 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 حتى كتنبع، ما كتبقاش بحال هكا جارية. شوفوا البنات الا شفتوا راه شوفوا الزيت، هانتوما ما تخلعوش الا بانت لكم الزيت، ما تخلعوش، نوريكم راه هاد الزيت ما كتبقاش. شوفوا البنات هاد الزيت الا بانت لكم الزيت، شوفوا هاد الزيت راه ما كتبقاش، كنبقاو ندخلوها بحال هكا، حنا كنخدموه بحال هكا وداك الزيت ما كتبقاش. هانتوما البنات كتبغيو الخدمة، هاد العجين السكر كتبغي الخدمة. دابا غادي نزولها، غادي نمسحها شوية، غادي نزولها من الميكا وعاد نعاود نكملها عاوتاني. وغادي نبقى نعاود نخدمها. هانتوما. ممكن انكم فيها حتى قطرة ديال الزيت، ما تبقاش فيها داك الزيت، خاصها تدخل ليها، ضروري تدخل فيها. الا مشى داك الزيت راه ما تلقاش لينا عجين السكر مزيان. مثلا بغى يخدمها في العجانه؟ لا، ما يمكنش تخدمها في العجانه، حيت هذه كدار بناري بحال هكا، في هكا كدار بحمام مائي، وخاصها تخدميها بيدك بحال هكا باش كتزولي هذاك. كاينه الاخرى ان شاء الله نعاود نحطها لكم، كدار هكا في العجانه، ما يتهدبوا ما والو. هذه راه كيديروا بها اي حاجه، الكاب كيك كديروا بها، les designs كديروا بها. كلشي. كلشي. صافي البنات، راه ما بقاش فيها الزيت نهائيا. صافي، غادي نغطيها، ندير لها ال film alimentaire وغنخليها حتى تبرد مزيان، تبرد وتشد راسها، عاد ديك الساعة نقدر نشكلها، نوريكم كيفاش جات. نرجع معكم. العجينة ديالنا، عجينه السكر، ها هي هادي، خليتها حتى ارتاحت بعد ما كنت كنصايبها. هانتوما شوفوا كيفاش كتجي. كتستعملوها لعدة استعمالات. دابا غادي نوريكم كيفاش غادي نطبعها. ساهله ساهله بزاف، فيها زعما شي حاجة كثيرة. هانتوما شفتوا، غادي ندير هاد الطبعة هكا. هانتوما غادي ندير هاد الطابع صغير. ونزيد يمكن لكم بغيتو ديروا تستعنوا بمايزينا، يمكن لكم ديروا مايزينا. من بعد ما شكلتهم نتوما تشوفوا، راه ما بغيتش نكثر بزاف لان بغيت غير نوريكم l'échantillon. هانتوما تشوفوا كيجيو غزالين، اي طبع اي مطبع طبعتو به كيجي زوين. كنتمنى الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا ب les likes، ولاول مرة يشوف القناة ما ينساش يضغط على الاشتراك وفعل الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم.